ابو الكهرباء ابوس ايدك، بس فهمني ليش تطفيها؟ مو متنحر متنحر يعني، لا تقدر تشغل مبررة، لا تقدر تشغل سبلت. برمضان كنت تطفيها ويا الفطر، هسه تونا نفطر وطفيها، ليش؟ فهمني، دا سوي عناد؟ ها؟ دا سوي عناد لو دا ختيلات؟ انا تخيل مني يريد يطفيها يسوي. طبعا انا اشك فيك انت وياهم، انت متفقه وياه، انت لك مو عندك مولده وساعدين الناس من عندك خطوط، انت فد وحده نكسه، ادري بيك انا متفقه وياه، بسيطة. هو ايش قد حلو من تطفى الكهرباء؟ ابو المولد ايش وقت يشغل؟ ورا ساعة، يا بليش؟ ها مو دا دير غاز. لك اكو واحد يدير غاز هسه من تطفى؟ لا والمشكلة الامبير ببيت صار الامبير، الفضي ب 25، الذهبي ب 50، اخ بس لو يحطوني على الكهرباء والله ولا اجيبها، نزل هيك بالجوز وصعد كلها تشيك تشيك تشيك. ليش ولك ليش؟ هي نذله هي نذله هي نذله.